اهتميتي بقى بنفسك زي ما قلنا وشقلبتي حالك جوه وبره، الجزء التاني بقى اخرجي للعالم الخارجي. يعني ايه؟ يعني تاني خطوة بعد انا اتغيرت خلاص من جوه ورجعت تاني بتاعت زمان من جوه، شلت كل الحاجات الاعباء اللي مخلياني صارمة واللي مخليني نكدية واللي مخليه ضحكتي مش بتبان زي الاول. خلاص بقيت الى حد ما اهدى. ابتديت اخس شوية، ابتديت اغير في شكلي وفي لبسي. اخرج بقى للعالم الخارجي. اخرج اعمل ايه؟ اولا اخرج اتعلم حاجة جديدة. يعني شوفي انتي بتحبي ايه. ده طبعا لو ما بتشتغليش، حتى لو بتشتغلي اوجدي مساحة حاجة صغيرة الهواية زمان كنتي بتعمليها. اتعلمي حاجة. آه ليه بقى بقولك اتعلمي حاجة جديدة؟ عشان دي هتطلع جواكي كده شعور جميل. الواحد لما بيحس بذاته تحسي انك غالية، غالية لذاتك، مش عشان غالية ان في حد بيكملك. دي حاجة. الحاجة التانية، روحي اندمجي في وسط ناس، وليكن في جيم، مجموعات صحاب بيخرجوا بس يكونوا عندهم طاقتهم إيجابية. ما تقعديش في قعدات كلها شكاوي ستات. لا لا لا، خلاص مش عايز اسمع شكاوي، مش عايز اسمع نفس الموضوع ده تاني. عايزه حد طاقته ايجابيه، ويا سلام لو حد اصغر سنا، ويا سلام لو حد يعني لسه في المراحل الصغيره دي، هتاخدي منهم طاقه ايجابيه جميله. تمام. كل ده هياخدك لعالم تاني، هيطلع منك حاجات تانية بتاعت زمان بقى، بتاعت البنوتة اللي اتدفنت جوه. على فكرة الست مهما كبرت جواها بنوتة جميلة بتدفن من المسؤولية. احنا عايزين نطلع البنوتة الجميلة دي تاني عشانك برضو. البنوتة الجميلة دي هي اللي خليته زمان يشوفك بعين تانية، واللي خليته زمان يجري وراكي. تمام. احنا بقى عايزينك انتي تشوفي نفسك بنفسك، مش حد يقولك انتي فيكي حلو ايه. انتي لما تعرفي الحلو اللي جواكي وما تلاقي ان انتي تستاهلي، هتبتدي تقدري نفسك صح، وتبتدي تعرفي انتي عايزه تعملي ايه معاه.